انا عاوزه اكل اكل صحي. طب ما تجربي تاكلي كشري مصري. ايه ده؟ ازاي؟ تعالي اوريكي ازاي. يلا بينا. اول حاجه والذ حاجه بنحبها في الكشري هو البصل. محضره الطعام بيبقى فيها الوش ده، وبعدين هي بتتركب. احط الوش ده من هنا كده، قسمتها بس كده واحطها. نشغل دقايق حرفيا البصل كله اتفرم. نيجي للتسويه. انا باي صينيه تيفال مسحها بصحه بسيطه قوي بالزيت. بعدين هحط على البصل نفسه معلقه من النشا، كمان معلقه من الدقيق. ادخله الفرن على درجه حراره 180 رف اوسط. يلا بينا. وبعدين هجيب طماطم، وبعدين هحطها في الخلاط. بعد ما حطيت الطماطم في الخلاط هحط عليها كمان شويه من الثوم والخل والميه وملح وفلفل اسود وكمون ومكعب من مرقه الدجاج اختياري، وهخلطهم كلهم مع بعض. وبعدين في حله على النار سبكت الطماطم دي لحد ما القوام بتاعها بس تقل شويه. وتعالوا نشوف السر التاني. وهي كمية العدس بجبة والحمص اللي احنا هنستخدم منهم 3/4 كوباية، مقارنة بالنشويات التانية اللي هنستخدم منها توتال نص كوباية بس. تعالى اوريكم ازاي. بعدين نيجي للحاجة بعد كده وهي العدس بجبة. ده العدس بتاعي انا هغسله عادي خالص، وهستخدم 3/4 كوباية عشان انا عايزة كمية البروتين النباتي في الكشري بتاعي يكون كتير. وبعدين هسلقه في كميه ميه كبيره كاني بسلق مكرونه مثلا، علشان الميه بتاعته انا هستخدمها ان انا اعمل الرز والشعريه. وبعدين بعد ما العدس استوى صفيت الميه منه واخد تقريبا تلت ساعه. جبت حله حطيت فيها معلقه بالسمنه، حمرت فيها شويه من الشعريه، وحطيت الرز مع رشه من الملح والفلفل الاسود وشويه كمون وقلبتهم، واحط مكعب من المرق اختياري. وبعدين الميه اللي انا سلقت فيها العدس هي اللي انا هغطي بيها الرز. اهم حاجه يكون الميه دي سخنه كويس علشان الرز ما يعجنش. واحط كمان شويه من الميه السخنه من الكتل، هغطي بس سنتي فوق الرز وهسيبه على نار عاليه واغطيه. وبعدين بعد ما يتشرب كويس ههدي النار خالص واغطيه لحد ما يكمل سوا براحته خالص. ويلا بينا نبني الطبق. المقادير دي هتكفي واحد طبق. هحط فيه الرز والشعريه، بعدين هحط المكرونه، وبعدين كميه العدس الكتيره دي، وهحط كمان الحمص بحيث ان هو يبقى شكله حلو يعني في التقديم. ده كده البصل بعد ما طلع من الفرن يعني اخد لون بني خفيف، ومرضتش اسيبه كتير بحيث ما يتحرقش. تعالوا كده اسمعوا صوت القرمشه. بسم الله. كريسبي جدا بجد، بس كله ما خدش اللون بالتساوي لانه طبعا معمول في الفرن. طبعا نحط شويه من البصل وشويه من الصلصه